بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الإنلاين والبلوك. موضوع جدا سهل. بتذكر وحكيت لك في ال HTML في عندنا عناصر بلوك وعناصر إنلاين. عناصر البلوك راح يبلش فيها أول إشي فكرة جدا بسيطة، إن هي بتاخذ المساحة كاملة. شو قصدي بتاخذ المساحة كاملة؟ يعني مثلا إذا اخترت هيدر 1 أو هيدر 2 أو هيدر 6 من 1 ل 6، أنت هتنتبه دائما إنه كل هيدر بيجي على سطر، صح؟ وكمان بينزل سطر لحاله. فبحكي لك البلوك إليمنت لو استخدمت باراجراف، برضه الباراجراف راح تيجي على سطر واحد كامل وراح تنزل سطر لحاله. طيب شو معنى الكلام هذا؟ بحكي لك هون إنه البلوك إليمنت، طب احكي لي، هي عبارة عن إليمنت أكوباي 100% of parent element width. يعني بحكي لي أكوباي يعني تشغل، بيقول لي إنه الإليمنت مثلا H1 أو H2 شو ما كان، هو راح يشغل مساحة 100% من الويدث بيرنت. إيش يعني ويدث بيرنت؟ يعني عرض الأب. في حالتنا هاي بحب أحكي لك إنه ال H1 أو ال H2 شو مستخدم أنت هسه في الإكزامبل؟ ما في أب. هو الطوال راح يكون عندنا الأب هو البودي، مش هنا حكينا بيكون في عندك بودي وجواته بنكتب العناصر، نفس الفكرة. فعشان هو أخذ العرض كامل. بيقول لك no meter that content، ملوش دخل في المحتوى. شو قصده في المحتوى هون؟ يعني طلع مثلا محمد، المفروض انه البوردر يوقف عند الدي. لا، انتبهت انه البوردر اخذ العرض كامل، عرض الصفحة، لانه البلوك اليمنت هي بتاخذ عرض الاب، بتاخذ 100% من عرض الاب. جميل. ايش في كمان شغله؟ بحكي لك هون كمان انه الانيميت ار ستاك vertical by default. معنى كلامه إنه الإليمنت راح تيجي بشكل مخصوص، تمام، وكمان one after another، يعني هيجوا بشكل مرصوص ورا بعض. طيب جميل، شو بتفهم؟ إنه عناصر البلوك هي بتاخذ عرض الأب كامل. جميل. وكمان راح يكون ترتيبها إنه تكون تحت بعض، تيجي بشكل مرصوص تحت بعض. كل عنصر راح ينزل سطر تلقائيا لحاله. طب إيش هي العناصر البلوك؟ خليني أعطيك مثال عليها. في عندك البادي، المين، الهيدر، الفوتر، السكشن، النافيجيشن، السايد، الديف، من H1 ل H6، باراجراف، الاوردر ليست، اوردر ليست، الليست. وكمان في عناصر كثيرة. وإن شاء الله بالمحاضرات القادمة صير ركز معي كل عنصر. ما حكيت لك هو عبارة عن inline أو بلوك، بكل بساطة اكتب لي في التعليقات هذا العنصر شو نوعه وراح أجاوبك. كيف ممكن أستخدم أنا البلوك؟ بكل بساطة تكتب في السي اس اس ديسبلاي بلوك. مثلا بحكي على اتش 1 ديسبلاي بلوك، هل لازم اكتبها؟ بحكي لك لا، هي اصلا البرمجه ديفولت ديسبلاي بلوك. تمام، بهالطريقه. جميل جدا. نحكي هسه على الانلاين اليمنت. اول شيء بدي احكي لك، شايف هون عندك الهوم، السيتنج، الاباوت، هم عباره عن لينك. متذكر لما كنا نستخدم اللينك كان يجوا جنب بعض؟ طيب ليش؟ لانهم هم عباره عن انلاين، بيجوا على سطر واحد، ما بينزل سطر لحاله لتحت. خلينا نرتب الافكار شوي شوي مع بعض. اول اشي بحكي لك occupy only the space necessary for its content. يعني هو فقط يشغل المساحة الضرورية للمحتوى. يعني هسه الهوم هي مساحتها بالضبط، شفتوا كيف؟ ما اخذ العرض كامل، باخذ فقط العرض الخاص في المحتوى، على قد المحتوى اللي انت كاتبه. طلعت الهوم، طلعت السيتنج، طلعت الاباوت. اتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طلع حتى على الايمج نفس الفكرة. النقطة الثانية بيقول لك cases no line break after or before the element. يعني بيقول لك عشان هيك أنا ما راح أضيف لك لا سطر قبل ولا سطر بعد، ما راح يحجز مساحة. عكس مين؟ عكس البلوك. البلوك بيحجز سطر قبل وسطر بعد، وراح أوريك إياها إن شاء الله. إيش في كمان عندنا؟ بحكي لك البوكس موديل. طبعا في بعض النقاط احنا شرحناها في المحاضرات السابقة. البوكس موديل شرحناه برضه، اللي هو فكرة الويدث والهايت والمارجن والبادل. بحكي لك هون البوكس موديل apply in different way، يعني بيشتغل بطريقة مختلفة. الهايت والويدث ما بتطبق. طب شو معنى الكلام هذا؟ بحكي لك بكل بساطة، شفت الانلاين انيميت مالها؟ تقدرش تعطيها لا ويدث ولا هايت.
يعني مثلا اجي على اللينك احكي له width مثلا 400 ما راح يقبل، اعطيه هايت 500 ما راح يقبل. النقطة الأخيرة بتحكي لك البادنج اند المارجن مالهم are applied only horizontal، يعني بيشتغلوا فقط left and right. هاي النقطة راح اشرح لك اياها بالتفصيل هسه، لكن افهم انه البادنج والمارجن عليهم قيود في الانلاين، بيشتغلوا فقط لما تستخدم الهوريزونتال يعني left او right. حشرحهم كمان شوي. طب ايش هم العناصر الانلاين؟ في عندك اللينك، الايمج، السترونج، الامفيسيس، الباتول، وكمان في كثير كثير ايمج. وناس ما حكيت لك في البلوج لما نصير في المحاضرات القادمه نطبق اي شيء جديد اكتب لي تحت في التعليقات هل هو انلاين او بلوج. تمام؟ انا بدي اياك تصير تعمل انت سيرش وتصير تدور وتصير تعلق تحت عندي على القناه. تعال هسه نطبق فكره الانلاين والبلوج. انشأت لك فولدر جديد 31 انلاين بلوج. في الاندكس في عندنا سيكشن اسمه اكزامبل بلوك وداخله H1. جميل جدا وهيو قدامه. شو راح نسوي في ال H1؟ راح اجي على الستايل، اول اشي راح احكي له دوت اكزامبل بلوك وهاي كل براكت، راح احكي له بوردر 1 بكسل سوليد، راح احكي له هون مثلا جري. سيف. اول شغله انتبهنا عليها انه ال H1 هو اصلا عباره عن شو؟ عباره عن عنصر بلوك. انتبهت كيف اخذ العرض كامل؟ ليش اخذ العرض كامل؟ لانه باخذ عرض الاب. تمام تمام. جينا هون مين الاب؟ حتقول لي السكشن، بقول لك صح. طب السكشن هل قلت له مثلا width معين؟ حتقول لي لا، معناته حياخذ width البادي. معنى كلامي لو قلت له هون width 400 بكسل فيقل، صار بس 400 بكسل. ليش اخذ ال H1 400 بكسل؟ لو قلت له صار السكشن اللي هو ابوه، مش قلنا ال H1 مين ابوه هسه؟ السكشن. قلت له انت عرضك 400 بكسل، لكن اذا شلت ال 400 بكسل هي عملت لها كومنت، ساعتها حياخذ العرض كامل، لانه حياخذ عرض الاب اللي هو مين ساعتها؟ البادي. لانه السكشن من ابوه؟ ابوه البادي، في الحاله هاي راح ياخذ عرض مين؟ عرض البادي. شو انتبهنا هون؟ انه الويدث والهايت بيشتغلوا مع مين؟ مع عناصر البلوك بدون اي مشاكل. طب البادنج بيشتغل؟ بيشتغل، طلع هي 10 بكسل. يا سلام. طب المارجن بيشتغل؟ برضه بيشتغل، وهي 10 بكسل. لكن كل الجهات عمل لي 10 بكسل، وكمان عمل لي بادنج من كل الجهات 10 بكسل، معناته احنا لحد الان امورنا تمام. طيب كيف بدي اكتب ديسبلاي بلوك؟ هسه ديسبلاي مش انلاين، بدنا نحكي له بلوك. هسه انت كتبته او ما كتبته هي الديفولت، ما فيش داعي تكتبها، بس انا بحكي لك كيف بكتبوها في السي اس اس. طيب هل لها استخدام ثاني؟ ديسبلاي بلوك لها استخدام ثاني. انا ممكن شفت اللينك اخليه بلوك، بزبط، بس بقول له ديسبلاي بلوك، يعني بفهم من كلامك انه انا بقدر اعكس طريقة العرض. بقول لك صح، بس اصبر علي شوي حشرح لك اياها كمان شوي. لو رجعنا على الاندكس في عندنا هون كمان سيكشن اسمه اكزامبل 1، راح اشيل الكومنت عنه. شو ضايف انا؟ ضايف لك انا هون 3 لينك، عندك هوم اباوت سيتنج. تعال نشوف هل بزبط اعطيه مثلا width وهايت ومارجن وبادنج او لا. فبدي احكي له اول شيء اكزامبل داش 1 وهي كل براكت. نفس الشيء بدي احكي له اول شيء بوردر، فراح نسخها من فوق، هاي كوبي، هاي كنترول في، كيلو هون مثلا جرين. طبعا شطبت كل براكت، هاي ضفتها، هاي صار في عندنا هسه هون مربع اخضر. اكيد راح تحكي لي طب ليش اخذ المربع العرض كامل؟ قال انه سكشن هو من عناصر البلوك فاخذ العرض كامل. اتوقع الامور صارت سهله، صرت تقدر تحلل صح؟ برافو عليك. طيب نرجع للستايل. في الستايل هون بدي احكي له بكل بساطه width 300 بكسل. زبط ليه؟ تذكر انك انت قاعد تشتغل على السكشن. طيب ممتاز. طب هل بزبط اشتغل على اللينك؟ كيف يعني؟ بدي احكي له مثلا دوت اكزامبل بلوك، بقول روح على اي لينك واعطيه مثلا width 300 بكسل. اكيد هسه راح تحكي لي انه اللينكات مش واضحه، بقول لك بسيطه. تيجي هون بدنا نضيف بوردر على اللينكات وبدي اعطيهم اللون الاحمر، هاي ريد. سيف. بس ما في اشي اشتغل. دقيقه انا حاط هون بلوك، ما حد حكى لي.
كان لازم احط ايش 1 سيف. هي اشتغل. طب الويدث 300 بكسل هل اشتغلت؟ لا. انتبهت؟ يعني الويدث والهايت للإنلاين ما بتزبط. جميل جدا، احط لك عليها كومنت. هل بقدر اضيف مثلا مارجن؟ مثلا بدي احكي له مارجن من كل الجهات 20 بكسل، ويا ريت الكل هسه يركز شو راح يصير. طلع هسه هون على الشاشه، بدي اعمل سيف. انا تعمدت اضيف لك بوردر عشان تشوف المسافه. هو عمل مارجن من الليفت والرايت، لكن ما عمل مارجن من التوب والباتوم. ففهمنا انه المارجن فقط بيشتغل ليفت اند رايت. طب البادنج شو وضعها؟ نفس المبدا، بادنج من كل الجهات 50 بكسل. بدي اسيب، اطلع على الشاشه. انتبهت انه الصندوق البوكس الخاص في اللينك كبر. ليش كبر؟ لانه صارت المساحه من هون 50 بكسل. يعني التوب 50، ليفت 50، بوتوم 50، الرايت 50. معناته البادك شغال على كل الجهات. بيقول لك شغال على كل الجهات، لكن في نقطه بدي افهمك اياها. هتنتبه انه البادك ليفت ورايت ممكن يزيح العناصر عن بعض، لكن ما ممكن يزيح العنصر الفوق والتحت. هتقول لي مش فاهم ولا اي شيء. بدي اوقف البادنج وتطلع لي مره ثانيه كيف راح يصير التصميم. وشوف هون قديش المساحات الفارغه. بدي اسوي، بدي اعمل بادنج ليفت، بدي احكي له هنا 30 بكسل. هتنتبه هسه انه الهوم والاباوت والسيجنال راح يبعدوا عن بعض عشانهم في الليفت. انتبهت؟ طيب لو حكيت هسه بادنج رايت، حكيت 20 بكسل، برضه راح يبعدوا عن بعض. طلع كيف؟ بعدوا صح؟ هتقولي صح. طب بادنج توب او باتوم، ثنتين زي بعض يعني. لو قلت له 50 بكسل، هل راح يبعد لي اياهم عن محمد؟ يعني راح يزيح محمد لفوق؟ خلينا نشوف. سيف. شو انتبهت؟ انه ما تحركت، الهوم ما تحركت، الاباوت ما تحركت، السيتنج ما تحركت. صح المربع كبر، لكن شو صار؟ طلع فوق السكشن الفوق اللي هو جواته محمد السيد. اللي بدي افهمك اياه انه ما بيزيح، ما بيعمل بوش. اللي بدي افهمك اياه بكل بساطه انه البادنج توب وباتوم ما بتشتغل. انت هسه شفتها عشان اعمل لك بوردة، بس شيل البوردة، هل راح تحس بشيء؟ لا. صح؟ ولا كأنه صار في شيء. هو حرفيا بادك توب او بادك باتوم بيطلع فوق العنصر الفوقي، يعني فيش له تأثير. بس حبيت اوريك الفكرة. طيب كيف نطبقها؟ بس تكتب ديسبلاي ايرلاين، وهي هاي الديفولت لللينك طبعا. اتمنى تكون الفكرة صارت واضحة وبسيطة. في شغلة هسه اسمها عندنا inline بلوك. ايش هي فكره الاونلاين بلوك؟ انا بحكي عنها زي الجوكر. كيف يعني جوكر؟ يعني نشوفها مع بعض. عندنا شغله اسمها الاونلاين بلوك. الشكل الاول لما تطلع عليها هي عباره عن inline. طيب جميل. اول شيء بتحكي لك occupies only content space، يعني بيكون عرضها على عرض مين؟ الكونتنت. زيها زي الانلاين. الشغله الثانيه كازز نو لاين بريك، يعني ما في عندنا بريك. زيها زي الانلاين، لا في بريك قبل ولا في بريك بعد. بريك قصده هون سطر جديد. تمام. ثلاث بقول لك البوكس موديل apply as show width and height and margin and padding all side. هون الكلام تغير. هون بيحكي لك صح انه هي نفس خصائص الانلاين، لكن الويدث والهايت والمارجن والبادك شغالات. يعني بقدر اعطي width، بقدر اعطي height، بقدر اعطي مارجن كل الجهات، بقدر اعطي بادك من كل الجهات. وكمان بحكي لك بكل بساطه، ملخص سريع. بقول لك هي لو بتطلع عليها بتشوفها على شكل انلاين، بشكل خارجي، بتطلع عليها بشكل خارجي بتشوفها على شكل انلاين. لكن البيهيفير يعني خليك سلوكها عباره عن بلوك من الداخل. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه، فتعال نطبقها مع بعض. نرجع للاندكس، هتلاقي انه في عندي هون كمان سكشن، والسكشن هو عباره عن اكزامبل 2. بداخله في عندنا H1 وفي عندنا باراجراف. الفكره شفت الفرونت اند والاتش تي ام ال والسي اس جافا سكريبت، بدي اخليهم كلهم على سطر واحد. طيب كيف؟ راح ارجع للستايل. في الستايل راح احكي له اكزامبل 2، راح احكي له ال H1
وكمان الباراجراف هم عناصر بلوك. هتقول لي صح، بقول له ديسبلاي inline، صاروا كلهم على سطر واحد. لكن نتذكر انه الانلاين ما بقدرش اعطيها لا width ولا height. هتقول لي صح، يعني طلع بعد بدي اجي هسه انسبكت، بدي اتسنى شوي، بدي احكي له شفت مثلا احكي له فرونت اند، خلينا نحكي له فرونت اند هي H1، قلت له والله مثلا بدي اعطيها width 50 بكسل ولا تاثر شيء، صح ما كبرت. بدي احكي مثلا مارجن هي داش هي توب، وبدي احكي له مثلا 50 بكسل، هل راح ينزل لتحت ولا صار شيء؟ لكن لو حكيت له display inline بلوك، نزلت اول شيء 50 بكسل حجمها صار. الشغله الثانيه انه عمل مارجن توب من فوق 50 بكسل، انتبهت؟ طلع اللاين ما في شيء، اللاين بلوك تغيرت كل الحكايه. انتبهت كمان على قوه الديف تول، يعني مش شرط دائما اني انا اكتب الكود، ممكن اتست عليه في الديف تول بعدين اشوف الخصائص اللي بدي اياها. فعشان هيك انتبهت انه اللاين بلوك هي جدا ممتازه. راح اسكر هسه الديف تول، هي اسكر كمان هاي الاكسبلور، واحكي له هون اللاين بلوك سيف. طبعا هو هسه ليش معلق؟ لانه بكل بساطه لسه الديف 2 شغال، فلازم اعمل ايش؟ ريستارت. طبعا الريستارت حتلاقيها انت عندك هنا سهم، خليني اكبر لك اياها. طبعا انا لما يكون شغال عندي الماك فبقدرش اتحكم بشكل كبير، هي كبرت لك الشاشه، هاي الريستارت، يعني كاني عملت ريلود. بدي ارجع اضيف لك اياها جنب الكود. بدي اسويها هسه، بدي احكي له مارجن تو 50 بكسل، هي حرفيا اشتغلت زي اللاين بشكل خارجي، يعني النظره بتطلع عليها عباره عن اللاين، لكن سلوكها سلوك مين؟ البلوك. بقدر استخدم المارجن، البادج، الويدث والهايت. طب مثلا بدي انادي هسه على اكزامبل 2، هي اخر نقطه بدي احكي لك اياها، خلصنا محاضرتنا يعني. بوردر بدي احكي له هون 1 بكسل سوليد، بدي احكي له مثلا بلو. ليش هي ماخذ العرض كامل؟ لانه اصلا هو عباره عن سكشن. طيب جميل، لو حكيت له مثلا هون نفس الفكره بوردر، اكيد حيطبق لي اياها على الباراجراف، حيطبق لي اياها على الاتش 1. اغير لك لونهم، مثلا خلينا نحكي بيضة، بده يكون عرضهم مين ويدث، شرحت لك اياها انا، خلينا نحكي 400 بكسل. سيف، شو انتبهت؟ الفرونت اند صارت اقل شيء 400 بكسل، والباراجراف كمان 400 بكسل. طبعا الفرونت اند هي اتش 1، فالامور اتوقع صارت واضحه، صح؟ اتمنى كانت افكاري واضحه وسهله، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.